السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم علاء الدين من فضاء المعلوميات. مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة الجديدة، أتمنى أن تنال إعجابكم. سأتطرق معك إلى كيفية صنع ثيم خاص بك لمتصفح جوجل كروم. كيف ذلك؟ وذلك بإضافة سنثبتها على متصفحنا وستمنحنا خاصية لتصميم ثيم خاص بنا. هذا مثال. أولا وجب الذهاب إلى هذا الرابط، ستجدون الرابط أسفل الفيديو. نضغط على تخطي الإعلانات. بعد الدخول إلى الموقع نضغط على هذه الأيقونة الزرقاء أجوستي أكونت. نضغط على أجوستي. كما ترون انبثقت هنا أيقونة جديدة تصلح لتصميم الثيم. نضغط عليها ونضغط على كومونسي. هنا لأخذ صورة بالكاميرا، وهنا أخذ صورة من حذف. نحدد الصورة. كما ترون هنا لتعديل مكان الصورة، هنا لوضع لمسات احترافية. كما ترون هناك لمسات جميلة. نترك الأصلية. كما ترون بعدها نضغط على باسي على تاب 2، ثم نضغط على هذه الفرشاة لتلوين النافذة الأولى. نختار اللون الذي نريد. هناك العديد من الألوان نختار مثلا أنا سأختار اللون الأسود. بعدها نضغط على هذه الفرشاة لتلوين النافذة الثانية. نختار اللون الذي نريد. أنا سأختار الأزرق. نضغط على هذه الفرشاة الثالثة لتلوين الإطار. نختار اللون الذي نريد. أنا سأختار هذا اللون. بعد اختيار الألوان نضغط على باسي على تاب 3. كما ترون هنا نضع اسم لهذه الثيم. بعدها نضغط على كري مو ثيم. كما ترون الأيقونة الأولى الزرقاء تصلح لتثبيت الثيم. نعم، نحن نريد تثبيت الثيم. نضغط عليها. ننتظر قليلا حتى يتم تثبيت الثيم. نضغط على أجوستي. كما ترون الثيم قد ثبتت. هنا لمشاركة هذه الثيم مع أصدقائكم نضغط على بارتاجي الثيم. ننتظر حتى يعطينا الموقع رابط الثيم. هذا الرابط نقوم بمشاركته مع أصدقائنا. لم يتبقى لي إلا أن أشكركم على حسن متابعتكم. لا تنسوا زيارة صفحتنا على الفيسبوك ومدونتنا على الإنترنت. إلى اللقاء.